شايفين كل المنتجات اللي قدامكم دي؟ كل دي مرطبات للجسم، كل دي مرطبات موجودة في الماركت عشان نحاول نرطب الجسم أو الجلد. الحقيقة ان جفاف الجلد اصلا ليه اسباب خارجية وليه كمان اسباب داخلية. الاسباب الداخلية دي يعني شرحها هياخد وقت طويل قوي، فمش هيكون في فيديو النهاردة، ولكن فيديو النهاردة هيكون تقييم لكل منتجات الترطيب اللي انا جربتها من الماركت، وليه في مرطب بيشتغل معانا وفي مرطب ما بيشتغلش. ولكن خليكم عارفين ان كل مرطبات النهاردة دي هتحل المشكلة خارجيا. يبقى سبب جفاف الجلد سبب داخلي، سبب ليه علاقة بحاجات كتير قوي ممكن نتكلم عنها في فيديو لوحدها إذا حابين. وجود جلد جاف وجلد دهني، جلد عادي، ده مش حقيقة الأمر بصراحة، وأنا عارفة أنه ممكن يكون ده صادم. الجسم الطبيعي بيقدر يأدابت نفسه ويأقلم نفسه مع الجو، بيقدر يرطب نفسه بنفسه، ده الواقع. ولكن نتيجة اللايف ستايل الخاطئ اللي احنا كلنا بنعيشه هتلاقوا عندنا أغلبنا المشكلة دي. فبشكل مختصر فيديو النهاردة هيكون ريفيو أو تقييم حقيقي للمنتجات دي. فجهزوا حاجة تشربوها واستعدوا بقى نتكلم في حاجة أنا عارفة أن انتوا كلكم مهتمين بيها. بشكل أساسي المرطبات دي بتبقى مقسومة لجزئين. في مرطبات هتلاقوا أساسها مائي، وفي مرطبات أساسها أويلي أو دهني. طبعا في مواد فعالة في النص زي الجليسرين، زي البانثينول، ممكن اليوريا، ولكن بشكل أساسي بتنقسم. أما مرطبات تقيلة وقوامها كثيف والمين انجريدينت فيها هو الأويلز أو الباترز أو الزبدات، في مرطبات تانية المين انجريدينت فيها هو المية. في رأيي ان اذا انت عايزه تستفيدي من المنتج لازم تعملي لايرنج. وانا مش بقول ده لان انا مثلا شخص بيحب فكره اللايرنج، لا ابدا، بس عشان تستفيدي فعلا من المنتجات يفضل ان انت تعملي لايرنج او تحطي ايدك على منتج تشوفي ان هو بيناسب حاله جلدك دلوقتي، وهو ده اللي انت تعتمديه الفتره دي. اول خطوه وخطوه ما ينفعش ان انت تتجاهليها هي خطوه السكرابينج والترطيب بالميه. دي خطوة ما ينفعش تتجاهليها لأنها خطوة تحضيرية مهمة جدا جدا، إنك تعملي سكراب وإن الجلد يكون اوريدي مترطب بالمية. طبعا الخطوة دي أنسب وقت ليها هو وقت الشاور، وإنتي جلدك رطب لسه عليه مية. مش بقولك يكون غرقان مية، بس على فكرة إذا كان جلدك فعلا متشبع بالمية ده أحسن وقت تقدري ترطبي فيه الجلد. ساعتها انت اول برودكت هتبقي مبسوطة جدا من استخدامه هو المنتج الخفيف اللي القوام بتاعه مائي اكتر. من المنتجات دي منتج زي المنتج ده من انفينيتي اللي هو البادي لوشنز بتاعتهم، السنت ده بالستروبري، وفي سنت تاني اللي هو ده اللي هو بزهرة الايلينج ده. ريحته بصراحة ريلاكسنج قوي، ريحة كده يعني لايك سبا. ريحته بتبقى فريش وكلين قوي قوي، ريحته فيها احساس بالنظافة كده ولطيف، بس مش كل الناس بتحب الريحه دي. يعني سنت مش سيف ان انت تشتريه من غير ما تجربيه. البادي لوشن ده مكونه الاساسي الميه، حتى هتلاقي في مكوناته الميه موجوده. من اول المكونات اللي فيه هي الاكوا، الميه. فقوامه خفيف، بيمتص بسهوله، بيرطب الجلد جدا، بس يفضل تستخدميه على جلد اصلا اوريدي متشبع بالميه. هيديكي نتيجه خطيره. بس هل انا هوقف عند المرحله دي؟ لا، هدور على منتج يكون اتقل كمان اكتر منه. زي مثلا ممكن الجيل اويل. في الوقت ده انت ممكن تستخدمي للطبقه الثانيه من الترطيب منتج زي ده الجيل اويل، او تستخدمي شيا باتر مثلا على طول، او زبده كاكاو او زبده جوز هند. ده اوبشن رائع جدا بعد منتج خفيف، لان تاني مكون فيه هو زبده الكاكاو. من الحاجات اللي كمان تنفع جدا للطبقه الثانيه هو المنتج ده من تيروفيل. البادي لوشن بتاعهم على فكره هو حلو، ولكن لو استخدمتيه على بشره جافه هتحسي ان انتي كارهه المنتج، مش حباه. هو بس مشكلته ان في ماده الجليسرين، فالجليسرين بيدي احساس شويه ستيكي، فبتحسي ان هو ما بيمتصش بسهوله. على قد ما بياخد وقت عشان يمتص، على قد ما هو بعد ما بيرطب والجلد بيشربه، يعني بحس ان هو لا، كان محتاج طبقه من المنتج المائي تحت منه اكتر. فاهميني ازاي؟ هو اويلي قوي، تقيل، فيه جليسرين. فعاده الجليسرين يشبه على فكرة يشبه كريم جلايسريت شوية أو جلايسوليد الأحمر في قوامه وفي لونه والفورمولا بتاعته. فبحس إن هو لازم تحتيه طبقة أولى من المنتج اللي يكون خفيف. ده أنا ما انصحكيش بيه إذا أنتي هتستخدميه وهتخرجي على طول، لا، هياخد وقت عشان الجلد يتشربه.
فيفضل ده تستخدميه بعد حمام طويل شويه. يعني ده انا بشوف ان هو من البادي لوشنز اللي تستخدميها وتنامي، هيديكي ترطيب قوي وهيطول معاكي. برضو في حاجات في رايي كانت افضل من تيلوفال، زي مثلا المنتج ده من المنتجات اللي انا بحبها جدا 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 جدا، من احلى البادي لوشنز بجد اللي في الماركت المصري. هو منتجات ناتشل، على فكرة موجود في هايبر ماركت كتير جدا. انا بحب اللون ده وبحب الازرق جدا، اكتر الوان بحبها. ده بحسه مرطب متوازن، ممكن يكون شوية بياخد وقت عشان يمتص، بس شوية مش كتير. يعني هو أخف من تيلوفال، ما بيسيبش الملمس الستيكي. تقدري تستخدميه برضو بعد شاور عميق، تقدري تستخدميه قبل ما تخرجي، بس هتحتاجي شوية وقت زيادة بس عشان الجسم يتشربه بالكامل، لكن مش زي تيلوفال أبدا. هل هو زي انفينيتي مثلا في سهولة الامتصاص؟ لا، أتقل شوية كمان. فأنا ده من الحاجات اللي بحس إن هو يعني 2 in 1، بيديك الترطيب اللي انت عايزاه المائي وفي نفس الوقت فيه باتر، فبحس ان هو متوازن جدا. الفورمولا بتاعته بصراحة ممتازة ممتازة ممتازة. ريحته كمان مميزة جدا. ناس بتحب بلاك ابيوم، بتحب جيرل اوف ناو، بتحب العطور اللي فيها ريحة البيستاشيو، ده خطير. على فكرة هو ريحته مش جورماند قوي، عشان الناس اللي متخيله ان هو ريحته عامله زي السويتس او الحلويات، يعني لا مش بالقدر ده. فيها برضو احساس يعني فلورال كده، فيها وايت فلاورز كده. فده من الحاجات اللي انا بموت فيها. وعندي الجel اويل بتاعه بحبه جدا جدا، وبعمل الاتنين مع بعض لايرنج لترطيب مضاعف. خطير خطير خطير. طيب خلينا بشكل عام نمسك منتج ونقول هو يصلح لللاير الاولى ولا اللاير التانية. يعني على سبيل المثال مثلا ده من فازلين، ده خفيف جدا جدا جدا، ده للصيف بس. ده ترطيبه خفيف جدا جدا جدا، ترطيبه مائي. يفضل برضو ترطبي الجلد بالميه وتشبعي جلدك بالميه وبعد كده تستخدمي المنتج ده. ولكن مشكله المنتج ده ان هو صعب قوي تعملي له لايرنج مع منتج تاني. اول ما بتحطي عليه منتج تاني بيبتدي يفرول، فده بيستخدم معاكي في الشنطة كحاجة مرطبة فيها قوام مائي، ولكن ما تفكريش تحطي عليه بعد كده أي منتج تاني. ده أديله كام من 10؟ يعني بصراحة مش أكتر من 5 من 10. هو حاجة هاندي كده في الشنطة معاكي وخلاص. أو تستخدميه لوحده بعد الشاور إذا أنتي بتحاولي تفتحي جلدك. ولكن أنا بصراحة من ناحية التفتيح ما أقدرش أقول هل هو كان أكتف ولا لأ بصراحة. بالنسبة للبادي لوشن ده من جوفياليتي، أنا بعشق البادي لوشن ده كسنت. هو اسمه فانيلا دريم. البادي لوشن ده في مكوناته في الشيا باتر برضو، وفي نفس الوقت هو في مية، فبحس ان هو برضو متوازن جدا. ولكن ترطيبه اقل شوية من ناتشل اللي هو كان بالبيستاشيو. لا ده حرفيا حرفيا كيكة برتقان سخنة بالفانيلا والاورنج المكرمل. ده انا بحبه جدا، بحب ريحته جدا. ترطيبه ممتاز لوحده. ولو هعمل له لايرنج مع حاجة هعمل له لايرنج مع البادي اويل ده من ناتشل اللي هو بالكوكونات. بادي لوشن تاني بستخدمه الفترة دي هو من اوهانا باثز اللي هو بريحة المدغشقر فانيلا. ده ريحته جورمند جدا جدا، فانيلا سويت معاها عنبر، تقيلة، تحسي انها فيها زي ريحة السكر البني المكرمل كده، بس ما فيهاش ريحة الاورنج اللي كانت موجودة في جوفياليتي بصراحة. ده من اللوشنز اللي انا دلوقتي بستخدمها مع المسك الابيض. بجد السنت دي مع المسك الابيض خطيره. ولكن خلينا نتكلم عن الترطيب. ترطيبه يعتبر قريب جدا من ترطيب باديليشس جدا، اقل شويه من ترطيب جوفياليتي، اقل درجه. يعني ممكن اديله مثلا لو جوفياليتي ياخد 7.5، ده ممكن ياخد 7 من 10 او قريب منه والله تقريبا، مش بعيد يعني، بس اقل سنه صغير. ريحته حلوه، حلوه. لما سالتوني انصحكم بالسات على بعضها ولا لا، كان جوابي ان لا، خليكوا بس في البادي سبلاش، لان انتي هتاخدي الشاور كريم. وانا الشاور كريم بصراحه بتاعه ما حبيتوش قوي. انا من الناس اللي بحب المنتج يعمل الحاجه المطلوبه منه فقط، بمعنى ان انت شاور كريم او شاور جل يبقى ترغي كتير معايا وتنظف الجلد. هو ما حسيتوش بيعمل ده، فحسيت ان انت يعني مش محتاجه تجيبي السات على بعضها، يكفيكي جدا البادي سبلاش. ولكن البادي لوشن بتاعه مش وحش ابدا ابدا، ده ما كانش معناه ان هو وحش. ولكن السات على بعضها يعني لا، ممكن انت تجيبي بس البادي سبلاش ويبقى كفايه. السنت نفسها حلوه قوي. لو حابه تجيبي البادي لوشن والبادي سبلاش خلاص اتس اوكي، حلوه برضو جدا، حلو جدا برضو البادي لوشن بتاعه حلو قوي. بعمل له لايرنج مع مسك ابيض، يعني بحط من البرودكت ده مع مسك ابيض، وبتمسجي الجسم كله برضو بعد ما بتطلعي من الشاور. خطير مع المسك الابيض، احلى
لايرنج تعمليه معاه هو المسك الابيض، او بستخدم معاه المنتج ده اللي هو باديليشس بالمسك، ممكن استخدمه معاه بما اني يعني عندي منتجات لازم تخلص قبل الصلاحيه بتاعتها ما تنتهي، فبستخدم التو مويسترايزنج بادي لوشن دول مع بعض، وبعمل لهم يعني ماكس، وبمسج بيهم الجسم كله، بيبقى خطير. البادي لوشن ده بصراحه في رايي ترطيبه ياخد يعني 6/10 5/10، مش وحش بس خفيف. بس طبعا مش زي فازلين اللي هو في الاول خالص اللي كلمتكم عنه، لا كان مش حلو. لكن ده لا، ده سنت اكتر، ده سنت اكتر منه ترطيب، بس يقترب من جوفياليتي، يقترب من اوهانا، تقريبا التلاتة يعني قريبين لبعض. انا بحس ان جوفياليتي يفوز شوية عليهم، لكن التلاتة ممتازين، ترطيبهم حلو قوي بعد الشاور، وممكن ما تحتاجيش لاير تانية. البادي لوشن ده بقى من كير اند مور، ده من البادي لوشنز اللي لا هتحتاجي معاها طبقة تانية. هو سريع الامتصاص فعلا، بيرطب كويس، بس ترطيبه هيبقى زي ما قلنا تقريبا 5/10. انا ما بحبش ادي ارقام سيئة، هو مش وحش، هو ترطيبه كويس، بيدي ترطيب مائي للجسم، فهتحتاجي طبقة تانية. انا لما بحب استخدمه بحب اعمله لايرنج جدا برضو مع الجل ده. الجل ده حقيقي حقيقي يصلح جدا يكون طبقة تانية اذا انتي هتخرجي. اذا مش هتخرجي ممكن ما تجيبيش الجل ده وتستخدمي الخام من زبدة الشيا، هيبقى بالنسبة لك تمام، بس عشان ريحة زبدة الشيا بتكون مش افضل حاجة، فانا بفضل ان انتي تعملي لايرنج للطبقة التانية بمنتج زي ده. كمان من الحاجات التقيلة اللي مش هتحتاجي ان انتي تعملي لها لايرنج مع منتج تاني هو البادي باتر دي من افوفا، دي اللي هي لونها بينك بالتشيري بلاسم. انا بحب السنت دي على فكرة، منتجات افوفا انا ما بحبهاش، ولكن البادي باتر بتاعتهم حلوه جدا جدا وريحتها حلوه، ويمكن ده السنت الوحيد اللي انا بتقبله من افوفا هو التشيري بلاسم. وممكن استخدم البادي سبلاش بتاعه على فكره، بس برضو ما بفضلش الماتيريال بتاعت البادي سبلاش يعني. anyway البادي باتر بتاعتهم خطيره حلوه جدا، مش هتحتاجي تعملي لها لايرنج او دابلنج مع نوع تاني من المرطبات، فدي لا ممتازه وريحتها حلوه وفريش منعشه، ريحتها ما بتغيرش على الجلد. انا بصراحه بشوف ان دي من الاوبشنز اللي هي يعني جوكر تنفع للاثنين. على عكس المنتجين التانيين البادي لوشنز من انفينيتي، يجي البادي كريم. البادي كريم ده باللافندر والفانيلا، خطير خطير خطير، من الحاجات اللي بتبقى تحفة بعد الشاور. بعد الشاور اللي هو فيه برضو فرق كتير بقى، فاهميني، زي شاور تقيل كده عميق بقى وفيه سكراب وحاجات كده، ده من الحاجات اللي بيهدي الاعصاب. اولا بريحه اللافندر الاروماتيك قوي في البرفيوم ده، ريحته اروماتيك قوي مش سويت قوي. الترطيب ده ممتاز جدا جدا، مش هتحتاجي طبقه تانية من المرطبات، فده برضو بعد الشاور يكفي لوحده. كمان من الحاجات اللي مش هتحتاجي لايرنج معاها ابدا ابدا هو بصراحه مرطبات فيبلن البادي باتر، وانا كنت خلصت منهم البادي لوشن، كان تقيل برضو جدا، ما بتحتاجيش طبقه تانية مع البادي باتر بتاعتهم. بصراحه ترطيبها اعلى من افوفا على فكره كمان، بس هي شويه بتاخد وقت عشان الجلد يتشربها، وهي حجمها صغنن بس حلو حلو بجد، حلوه وبترطب كويس قوي، مش هتحتاجي معاها طبقه تانية. منتج تاني انا عارفه ان كتير منكم جربوا، هو من فازلين، اللي هو بريحه الكاكاو او اللي هو اللون ده. هو فعلا مش دهني، هو فعلا بيرطب الجسم كويس. ترطيبه في رايي اقل شويه مثلا من جوفياليتي، هو يشبه بادي ليشس تقريبا، يشبه تقريبا بادي ليشس، بس بيدي ترطيب مائي وترطيب دهني حلو. يعني بتحسي ان انت هل هتحتاجي طبقة تانية معاه؟ ممكن تحتاجي طبقة اويل او اويل جل معاه، هيكون ترطيبه عالي جدا. اما اذا كان ترطيب يومي خفيف كده، لا ده بالنسبة لك هيبقى كفاية ويكفي ان هو غير دهني، فده من الحاجات اللي ينفع قوي بعد الشاور وتكوني هتلبسي ونازلة. في الصيف هيبقى كويس جدا. في الشتاء هتحتاجي ممكن طبقة من يعني من الباتر او اللي هو الاويل او الجل. البادي لوشن ده فوق فوق الممتاز. عايزه اقول لكم بحبه زي ما بحب مثلا ناتشال. شوفوا انا قلت لكم قد ايه ناتشال ممتاز، ده كمان من الحاجات اللي فعلا فعلا خطيره. الفورمولا بتاعته يعني بتمتص وفي نفس الوقت بتدي ترطيب، بتحسي ان جلدك زي المارشميلو كده، بجد بجد خطير. ده وناتشال بالنسبه لي من افضل الحاجات. ده على فكره قرب خلاص يخلص، اللي هو ميلانو اللي هو مكتوب عليه الفرنش فورمولا، ده بيدي المفروض تفتيح في نفس الوقت بيدي ترطيب، ده بجد بيخلي الجسم
حرفيا زي المارشميلو بالظبط. فرأيي ده ونات شيل من افضل الحاجات اللي بتدي ترطيب لوحدهم. يجي بعدهم على طول انفينيتي اللي هو البادي باتر دي، معاها فيفلين. بعدها ممكن اقول بعد فيفلين على طول جوفياليتي، اوهانا، بادي ليشس، فازلين ممتاز برضو، تقريبا نفس، يمكن اعلى شويه من جوفياليتي على فكره. تيلو فال في الاخر، لان زي ما قلت لكم هو يصلح كطبقه تانية زيه زي كريم زي ده، بيستخدم كطبقه تانية فقط. عموما استخدام المرطبات هو يعني فن في اللايرنج في رأيي، اذا انتي عايزه تاخدي نتيجه كويسه. ونرجع نقول برضو ان يعني الترطيب ليه اسباب داخليه ممكن نتكلم عنها في فيديو منفصل لوحده. حبيت بس اقيم لكم المنتجات او المرطبات اللي انا جربتها، ان انتوا طلبتوا مني ده في الكومنت كذا مره، وطلبتوا نسخه من الفيديو ده عن البادي سبلاشز. حاضر هعملها لكم، ولكن قلت ابدا معاكم بما اننا في الشتاء بالمنتجات اللي بترطب الجسم، واقيم لكم المنتجات الموجوده اللي انا جربتها. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، لو اول مره بتشوفوني اعملوا سبسكرايب للقناه لو حبيتوا المحتوى. اشوفكم ان شاء الله يا حلوين في فيديو جديد. كان معاكم دينا، وباي باي.